كابتن حسام طبيعته انه بيشتم. ده طبيعي يعني في مدربين. فانا يعني والدتي كده كانت ليها معزه عندي خاصه كده، فلما شتم وانا طبعا رديت له الشتيمه، انا مش عارف ليه، بس والله رديت طلعت شتيمه لمين؟ ليه حسام والله. حسن؟ اه كام بجد والله؟ و... و... وانت واخوك فكابتن حسام قاعد فقال لك طبعا والباشا قنش انت بيشتمنا. انت بتشتم مين؟ طلعوها في اليوتيوب قال لك ده ابراهيم بيضرب قنش بالقلم. طب احكي لي بقى كده، كابتن رضا كان بيعمل ايه معاكم في طنطا؟ التمرين يعني؟ اي حاجه، التمرين، الماتش، المحاضره، ده محاضرة ايه؟ هو كان بيكلمنا في حاجة، مفيش محاضرة. تعرف تمرينه كان ايه؟ يجي من القاهرة قسما بالله يسخننا 5 دقايق، يعمل فرقتين، فرقة تسخن 5 دقايق والفرقة دي تسخن 5 دقايق. اي حاجة. لا استنى بس، انا مش عندي حوار الشيخ ده. يعني ايه شيخ بيفك له عمل؟ حد عامل له عمل فوق ومش بيفك؟ عارف والله العظيم كل شوية الشيخ ياخده فوق وبتاع، مش عارف ايه اللي بياخد بيحصل الشيخ في الشقه في الشقة. عشان ونخسر. يوم ما كسبنا كلم الشيخ بعد 11 ماتش بنخسر. الله يبارك لك يا شيخ. شيخ احنا نزلنا من الممتاز يبارك لك يا شيخ. يعني كسبنا ماتش كده. كسبنا ماتش والله. كانت قال عليا كده؟ انا دي كانت عليك انت؟ بصيت بص يعني قلشت مني بطلع بره كده، قال لك يا لا كنا رايحين هجمه مرتد. قعد يا لهوي يا لهوي وقعد يزعق ايوه. ولعبت الدوري الممتاز مش عارفه تبوظ. كان عليا انا. كنا ممتاز هبطنا، معاه كان ممتاز بيه هبطنا وسابنا ومشي. انت عارف ان هو بيقعد يقول انا لو مسكت الزمالك هعمل وهطير الباكات وهطير وهيطير نفسه. مش هو قال لك مش هو قال لك كل المدربين هجاصين وانا اول هجاص فيهم. ده حقيقه والله العظيم. يا قنش قابل عامل ايه يا ماشي قنش؟ الحال يا حبيبي. اخبارك ايه؟ تمام والله الحمد لله. منورنا، مبسوط ان انت موجود، وشكرا ان انت قبلت الدعوه دي وجيت. حبيبي ده انت تشرفني وتنورني والله، انت اخويا انت عارف. حبيبي يا قنش، انا قلت بقى اقبض عليك كده بما انك لعبت المستويات كلها، فاهم؟ فقلت اقبض مع عليك واشوف بقى قصصك وحكاويك. عارف ان انت عندك حكاوي كتير، وكمان عايز اعرف بقى انت مختفي فين دلوقتي. يعني واحد لاعب مصري وسموحه واحترف وبتاع، بتلعب دلوقتي ايه اللي حاصل معاك؟ دلوقتي يا حبيبي انا في فرقه اسمها جينيوس تالتة. درجه ثالثه. رئيس مجلس الدوره وكابتن صديق ابو بكر الصديق، ده راجل محترم جدا عايز يعمل حاجه في الدوري. كنا في رابعه وصعدتوا تالتة وهتلعبوا ضدنا. هتسيب لي الماتش. ومعانا كل مره ولا تقلقش معانا كابتن حازم امام، ده مدرب كويس جدا والله فعلا، دي حقيقه مدرب عنده فكره. يعني انا من الناس اللي بقول الصراحه والله. فان شاء الله السنه دي هيعمل حاجه كويسه، وانا انت عارف بقى الكوره ربنا يكرمك ان شاء الله فبلعب. تصعدوا تاني تحتنا. انت بتلعب لمزاجك زي دلوقتي، ما انا فاهم، لمزاجي بتتبسط بقى. يعني. ايوه. طب انت انا عارف ان انت كنت رايح الزمالك في وقت من الاوقات، وبعد كده حصل حاجه مع حسام حسن فما روحتش. دي حقيقه. يعني نادي الزمالك كلمني. كنت انت في المصري؟ ايوه في المصري. نادي الزمالك كلمني ورحت قعدت معاهم طبيعي زي اي لعيب جاله نادي اهلي او الزمالك او بيلعب في فرقه تحت وجات له فرقه اكبر، فبيروح اكيد بيروح يمضي عرض. فبتروح مش بيمضي، بيروح يسمع الكلام، المقابل المادي، المقابل المعنوي، يعني الحاجات اللي هي في العقود دي، وانت بتشوف ارتحت وبتاع. هم تمام بيتعاملوا بقى مع النادي؟ طبيعي هم هيتعاملوا معايا انا وانا ملك نفسي. تمام. انت في عقد انا ماضيه في النادي صح. 2 3 الا لو انا فاضل لي 6 شهور. 6 شهور فهتبقى فري تو ساين بقى انت خلاص. كان في مصر فاضل لي 2 فكان لازم يتفاوضوا مع النادي يتفاوضوا معاك الاول. هل انت راضي انت بالنسبه لك تمام او مش تمام؟ فرحت قعدت معاهم عادي جدا وبتاع وخلصت اموري وقلت لهم كلامكم بقى مع مين؟ مع النادي. طبيعي اي لعيب يا جماعه هتقول لي لا ما بروحش الا لما النادي يعرف، بيبقى كذاب كده يروح ويقعد ويسمع كلام. بيمضوا في 300 نادي اصلا. بيمضي والنادي اللي يخلص اكيد. فرجعت بعدها بيومين، كان عندنا ماتش بجري مع الفرقه عادي جدا. ليه كابتن حسام جه متاخر، اما قايل لي قنش تعالى انت موقوف عن الفرقه وتتمرن لوحدك لغايه ما تقابل كابتن ابراهيم حسن مدير الكوره. اللي يا كابتن انت عارف. طبعا ما جاش في بالي خالص الموضوع بتاع طب هو عارف منين بقى؟ ما اعرفش. انت عارف بقى بيحط عصافير ولا حاطط لي كاميرا ولا يعني والله العظيم لازم تتلفت. عارف منين بجد والله؟ وربنا ما انت ما كنتش حاكي لحد؟ لا ولا حاكي لحد في الفرقه ولا لا ما فيش الا امي، واستحاله امي هتقول استحاله امي هتقول لي
طب يا بفرح امي، انت عارف انا زملكاوي وعيلتي كلها زملكاويه، ايوه انا فلما عارف جال انت زملكاوي قوي. فلما جالي الزمالك بقى فطبعا فرحت جدا. انا خايف انا كان سمعني انا بكلم امي مثلا فرحان، ما تعرفش بقى والله عارف منين. فقال لك اتعامل مع كابتن ابراهيم. اتعامل عملت ايه بقى مع كابتن ابراهيم؟ ما شفتوش 6 شهور، ما شفتوش الا على المطوشه بس، واخش الكابتن حسام يا كابتن. روح لكابتن ابراهيم. اه تروح لكابتن ابراهيم، روح لكابتن لا ما حسام. بشوفش كابتن ابراهيم. كابتن ابراهيم اه بيجي، بص كابتن ابراهيم بيجي قبل الماتش، يجي ياكل، والله العظيم زي ما بقول لك، ومعاه المكافاه بتاعت الماتش اللي فات. خسرت والله العظيم ولا انت. مشاتمك ومروح. اه والله العظيم، ولا انت واخد مكافاه ولا حتى شايف امك اه ولا اي حاجه. كسبت يديك المكافأة اللي فاتت ما اه ادكش هل هو كده ماشي كده. اه فطبعا ما شفتوش. اشوف الماتش يقول لي احنا عندنا ماتش. ما اشوفوش تاني. اخش لكابتن حسام، يا كابتن حسام انت كده بتبعدني. والله ده النادي ما اعرفش ايه. طب ايه اللي حصل؟ انت عارف، ده عرفت بقى بعد 6 شهور بقى. وطبعا الزمالك خلاص بقى نسوا شكلك اساسا. طبعا طبيعي هياخدوا لعيب بقى ما لعبش 6 شهور، اه ما يعرفوش بقى ايه اللي حصل. ما هو مش هيسالوا بقى ايه اللي حصل هو معاك ولا ملوش دعوه بقى، يقول لك بقى هيكلموني. اتطقش في المدرب، اتصاب ايا كان، وفي اه بقى لعيبه تانية جامده بتلعب مش طبيعي عارف ايه طبيعي. فكده. طب انت كنت رايح الاهلي برضو، انا سمعت ان انت كان جاي لك اهلي وزمالك وسبتهم ورحت سموحه. لا ايه ده اللي انا حصل؟ ده انا في الشرطه. ده وانت في الشرطه. اه ماشي. قعدت مع اهلي وقعدت مع الزمالك، بس انا كان فاضل لي شهر ويجي يناير. ماشي تمام. حلو. الاهلي كان عايزني من اول الموسم. في 6. ايوه في اول موسم لما حلو الموسم يخلص. حلو. تمام. طب تمام، وقعدت مع الكابتن ومضيت وتمام. خلاص ده قبل الزمالك كمان. تمام. فرجعت النادي. الله يرحمه كابتن ابراهيم يوسف عرف ان هو كان عندنا رئيس مم. كان ضابط في النادي اتحاد الشرطه. اه ما انا عارف هو كان ماسك كل حاجه هنا. فقال لي انت مش رايح اهلي ليه يا كابتن وبتاع ده حاجه. قال لي انت هتروح الزمالك. قال لي نخلص الموسم وانت في الزمالك. قلت له خلاص كويس، انا ما عنديش زمالك مشكله. زمالك انا اصلا زمالك زملكاوي. انا يا اصلا امم زملكاوي، يعني مش هتفرق معايا بالعكس والله، ده انت هتشيل عني ضغوطات العيله. امم فقعدت. جت بقى في شهر واحد الباشمهندس فرج عامر اتكلم مع النادي وبتاع، لقيت نفسي انت في سموحه. ايه دي يعني ايه يا جماعه؟ قال لك لا سموحه دفع بتاع وايه رايك؟ طبعا ايه، انا بقى كنت لسه يعتبر ناشئ. فلما جالي من الشرطه لسموحه وسموحه تلعب دوري ابطال افريقيا، امم لا احسن لي. اكيد احسن. حلو. بس انت ليه ساعتها ما يعني خطوه. ما استموتش ان لا انا عايز اروح اهلي او زمالك؟ يمكن فرحت بقى ان هلعب دوري ابطال افريقيا. انت عارف بقى كنت لسه صغير، كان عندي 20 سنه. اه فما يجيلك حاجه زي كده برقم. برقم طبعا جامد، سموحه بتدفع فلوس كويسه. يعني مم. وقلت لنفسي ما انا ممكن اتصاب في الفتره دي، ولا اهلي ولا زمالك، فلا خليني اللي ايه اللي داخل جد قوي وعايزني دلوقتي اللي هو في يناير. فاهم، فانا خلاص اللي في ايدي بقى احسن. وهيلعبوا بقى. كان ساعتها الدوري مجموعتين، الزمالك في حته كانت والاهلي في سموحه حته. فرقه جامده تقريبا. ده اه كان وقت تمساح وباولو لا وحسام لا لا حسن. كان حمودي اه وعلاء. حمودي. الله اه يرحمه علاء علي علاء علي الله يرحمه. والعجيزي ايوه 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 كانت فرقه جامده جدا. ايوه دي كانت هتاخد الدوري بس فرق جون. ايوه ايوه. كانت السنه دي. لا لا كانت فرقه فقلت جامده. خلاص تمام يعني ايه طبعا انا برجع لامي في كل حاجه. فقلت لها ايه؟ قلت لي خلاص تمام يا حبيبي، احسن برضو تتصاب ولا قلت ايه ده ولا ده ولا ده. قلت لها خلاص يا ايه اتكل على الله. وما حسيتش ان انت ندمت؟ لا ما ندمتش. لا لا اني رحت في منظومه محترمه ونادي محترم ولعبت دوري ابطال افريقيا. برضو دي طبعا خطوه مهمه خطوه جامده جدا. طبعا. طبعا خطوه مهمه دوري ابطال افريقيا، فدي خطوه مهمه امم جدا. فلا ما طبعا انا ندمتش. عايز اسالك سؤال، بما انك احنا كنا بنتكلم على كابتن حسام وكابتن ابراهيم، انا عارف ان انت في ماتش مره كنت طالع في الدقيقه 86 تقريبا، كان ماتش مقاولين، كنت انت بتلعب في مصر وكنتوا بتلعبوا مقاولين، وطلعت الدقيقه 86 وانت طالع اتخانقت مع حسام ولا او ايه اللي حصل؟ عملت حاجه؟ اصل انا عارف ان انت فاهم، اه يعني ما بتسكتش. بص، دايما اللي متربي والاهل مربينه ما بيقبلش الغلط على نفسه ولا على اهل بيته. تمام. فكابتن حسام طبيعته انه بيشتم. ده ايوه طبيعي يعني في مدربين. فانا يعني والدتي كده كانت ليها معزه عندي خاصه كده، فلما شتم وانا طبعا رديت له الشتيمه، انا مش عارف ليه بس والله رديت طلعت شتيمه لمين؟ لحسام ليهم. حسن؟ اه كام بجد والله؟ و... و... وانت واخوك
انا مش عارف قلت يعني، انا والله العظيم والله العظيم انا مش عارف قلت ليه كده. هو اللي هو قاعد رد جنبه هو كمان بقى. رد فعلي غريب. لقيت كابتن ابراهيم جاي حتى باينه في التلفزيون، قال لي في كاميرات. مين اللي بيقول لك بس في كاميرات؟ كابتن ابراهيم حسن. لا. لا والله يعني باينه، ده هم كمان طلعوها في اليوتيوب، قال لك ده ابراهيم بيضرب انش بالقلم. كابتن ابراهيم بيضرب انش، لا لا لا، ده كان بيقولوا هص عشان الكاميرات ان انا شتمت وبتاع. بس حصل بعدها موقف يعني موتني يعني. ايه؟ يعني جه في المحاضره فكابتن حسام قاعد فقال لك طبعا والباشا قنش انت بيشتمنا، انت بتشتم مين؟ قلت له والله يا كابتن مش انت. والله العظيم زي ما بقول لك، ده اقسم بالله ده اللي حصل. قال لي بتشتم مين؟ قلت له مش انت. قال لي امال مين؟ قلت له الجهاز بتوعك. قلت ليه كده انا مش عارف برضه والله انت العظيم. بترميها اللي هو ايه، اللي هو المهم مش حسام، المهم الجهاز لا بقى راضيهم يضربوني. بعدين هما هنحلها. الاثنين قاعدين لا يضربوني في اه المحاضره. راح قال لي امال بتشتم مين؟ قلت له الجهاز بتوعك. قال لي اه بحث. بحسب فعلا. وعدى الموضوع على فكره، لا والله. والمصحف الشريف عدى الموضوع. هتلاقيه كنت جامد ساعتها والدنيا ماشيه فعمل نفسه مش واخد باله. بس شالها لي برضه. لا والله طبعا اكيد هيشيلها لك. لما جاب الشامي وعبد الله جمعه بدا ايه بلغه الكوره ايه قطع عليها يا باشا. يقعدك بقى بره. ايوه سخن وما تنزلش، تنزل الدقيقه 90 والله وحياتك ولا اي حاجه تسخن بس. طب انت بس انا عارف ان هو شال عنك مره في خناقه مع كابتن علاء عبد الغني. مش في مره بعد ماتش الزمالك مسكت انت في كابتن علاء عبد الغني في الجهاز بعد الماتش؟ كانت خناقه كانت خناقه. لا بص انا من طبيعتي هادي والله. لا واضح اقول والله العظيم لا انا ما بحبش حد يشتم، بس انا والله في طبيعتي هادي. خد بالك الا لما بتتعصب قوي بقى بس خلاص ما ولا بقى بيهمني اي حد. تمام. كابتن علاء لقيته مره واحده عمال يشتم ده انتوا فرقه كذا، وانا اقول له عيب معرفش ايه يا عم اقعد انت كمان بتعرف تلعب. قال لك انت كده؟ لا والله. والله العظيم قمت ماسكه. عملت ايه فيه؟ سخنت كابتن حسام. بس انت اتخانقت معاه ساعتها جوه بس لا ما بانش ايه ده. اه لكن حسام قال لي خلاص ايه ده، قلت له اهدى يا كابتن، ده بيقول لك انت ما عندكش فكره ولا انا ولا انت. احلف. اقسم بالله العظيم بقول لك. عمل ايه فيه؟ انا ما عنديش فكره. ايوه اللي معايا بقى كابتن وليد بدر قال لي ليه بتقول له كده؟ قلت له لا خليه يخش خليه بقى يطقش فيه. انا بقى قلت له الكلمتين دول اقسم بالله عينك ما تشوف الا النور. انا قعدت اتفرج بقى مسكهم بقى كده. ما دخلنا جوه بقى برضو ايه سخنت برضو الموضوع فاهم شويه. انا برضو ايه يعني ايه ما روحتش انا اديت لي نبذه كده لكابتن حسام فهو راح بقى. راح ما رجعش. طب انا عايز اسالك سؤال تاني. انت برضو انت في المصري وانت مع حسام ابراهيم. انا عارف ان انت في الاخر قلت لا انا مش عايز حاجه وفسخت العقد بالتراضي ومشيت. ليه عملت كده؟ ما قدرتش اعدي سنه للدرجه دي واتنازلت عن فلوس؟ كتير. دي غريبه دي. طب ليه ايه اللي حصل؟ معايا شيك ب 200,000 جنيه. اوكي. 200,000 جنيه ساعتها رقم. غير رقم طبعا. والله رجعته عشان تاخد الاستغنى بتاعك مش تمشي. لا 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 تعب اعصاب غير طبيعي مع كابتن حسام. تعب اعصاب. لا دي حاجه انك تتنازل عن الفلوس دي كلها لا عشان لا لا تمشي. لا اصلا برضو والله برضو ارجع واقول لك ان ولاد الناس ما بيبصوش على الفلوس على قد ما بيبصوا على الراحه النفسيه. انا بصيت على راحه نفسي. يعني فلوس ايه يعني؟ اتنزلت مثلا عن 600 500,000 جنيه. ده مبلغ كبير قوي اقول نص ساعه كانه 3 4 مليون دلوقتي مثلا. قلت لا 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 فعلا ما نفسيتي انا كانت تعبانه فعلا. طب وما مشيت رحت فين بقى؟ ده انا بس اقول لك على حاجه. ده كان واخد الفرقه في اسكندريه سنتين في فندق. يعني ايه مش فاهم؟ يعني ايه واخد فرقه سنتين في فندق؟ انا قعدت سنتين مع كابتن حسام حسن انا في فندق برج العرب. ماشي. ممكن يدينا في الشهر يوم بنطلع من الاوضه بطلوع الروح قاعدين في الاوضه حتى في الريسبشن ما بنقعدش. لا يا راجل. والمصحف الشريف لو مش عايز بقول لك ايه روح اتمرن انت مع بورسعيد. تخيل انا كنت بعمل مشاكل عشان يقول لي روح بورسعيد اتمرن عشان ابقى حر. تخيل ده ايه يا عم العذاب. والمصحف الشريف زي ما بقول لك قسما بالله. وانت في شهر بيديك يوم اجازه؟ وهو ما اديناش على حسب الغزاله. وهو يمشي ويروح ياكل بره واحنا ممنوع علينا اي حاجه. ممنوع علينا البسبوسه ممنوع علينا اي حاجه. والمصحف الشريف ما كنا بنطلع من الاوضه وحياه امي كان طب هو ليه بيعمل كده؟ يعني هو بيعمل كده عشان هو حاطط سيستم مثلا انا عايز اكسب واعمل واللعيبه تبقى. ما احنا بنخسر يا سيدي. ما انتوا بتخسروا كمان؟ ما احنا خسرنا اول ماتش من طلائع الجيش لما نزلناش في العيد. طلائع الجيش خد اجازه في العيد احنا ما خدناش. جه خسرنا اول ماتش في الدوري. يعني هي ملهاش دعوه. هي ملهاش علاقه. اللعيب اهم حاجه الراحه النفسيه. اكيد طبعا. تمام. اعمل خطتك بس لازم يعني مش سنتين تودينا في معسكر. اللعيبه كانت بتعمل مشاكل
عشان يقول لا روحي بورسعيد. هو تخيل. لما بيروح بورسعيد ده بيتمرن فين؟ مع الفرقه اللي تحت الناشئين مثلا؟ لا مدرب كده دكتور احمد. فتروح تتمرن لوحدك. مزاج بقى، تاكل براحتك تخيل انت مش عايز تلعب في الدوري عشان خاطر انا كنت بعمل كده والله. امم صعب جدا. مع ان ممكن بقى انا اشوف ناس تانية مثلا تقول لك ايه ده مدرب ستريكت وبيعمل وبيحافظ، ممكن الناس تقول كده من ناحيه ايه؟ من ناحيه ان هو مثلا فرقه عشان نظام الاكل عشان النوم عشان بتاع فانا مسيطر عليكم. ممكن ناس تانية تقول لك كده ده مكرس مثلا كان بياخد الفرقه مننا الموبايلات ويشيل فيشه التلفزيون. لا ده انت كده قاعد في عنبر. ما هو انت كده عنبر. انت كده قاعد في والمصحف سجن الشريف ده بقول لك واخد مؤبد. يعني. وجيت مره قلت له يا كابتن حسام هو انت يعني فاكر ان اللعيبه معاش موبايل تاني؟ ايه الفكره يعني؟ احنا معانا موبايلات تانية. قال لك ايه؟ لا انا عارف كل واحد بينام امتى. طب طالما انت عارف ما تسيب الموبايل وتسيب الحاجه. لا لا كابتن حسام لو واحد هيجي بص لي هنا بالله أو احنا أو بنلعب له لا اقسم ده بالله لو هيجي شفنا لي الاقيه هيضربنا. دخل عليا دلوقتي. والله يعني بسيستم الجوهري خلاص بقى ده سيستم قديم قوي يا كابتن. ده كان سنه 50. افرض انا مثلا امي تعبت يعني ما اعرفش انا معرفش الا بعد الماتش. بعد الماتش يخلص يقول لك خد التليفونات. افرض بقى تعبت في المستشفى تعبت افرض خسرنا فمش ممكن ما تديلاش التليفون. لا مش قوي كده. مش هو ما قوي. ينزلكش. ما نزلكش اجازه. لا اه طب ومش هتستحمى. هتروح بقى قصه الحموم دي هتروح بعفنتك اما كده. بتخسروا بيقفل الدش ما بتستحماش. انسى. لا والله. والله العظيم. لكن هو مدرب كويس يعني برضو انا لا يا برضو راجل. والله العظيم. لا دي حقيقة استفدت منه بحاجات كتير. مم. مدرب هجومي ما بيخافش. لا بصراحة. يعني اهلي والزمالك بيلعب السيستم بتاعه اللي احنا عارفينه. حتى السنة دي المصري كانت بعبع في الفرق. مم. من الاخر يعني هو بصراحة هو بيلعب اي حد وما بيخافش وما بيقفلش وكله طاير وبنلعب اكن احنا اهلي. اكنك انت ساعات الاهلي اهلي. بيدافع علينا والزمالك والله. طب انت فكان عامل سيستم انت لعبت كويس. برضه في الانتاج. لعبت مع كابتن شوقي غريب وبعد كده لا. ما لعبتش مع شوقي لعبت مع كابتن مختار. ايوه صح كده؟ صح كده. ايه اللي حصل مع كابتن مختار ليه ما كملتش في الانتاج؟ الفرقه دي كانت جامده برضه ساعتها صح؟ كانت كويسه. بص كابتن مختار مشكلته. هو عنده مشكله كبيره قوي. حب وكره غير طبيعي. لا والله. والله العظيم هو شافني ما حبنيش بقى ولا ايه انا مش عارف. ليه؟ ما صليتش وراه. شكلك مش عاجبه؟ ما صليتش وراه؟ ممكن. اه يعني كان بيعمل حاجات كده يعني برضو اللعيب. بص لعيب الكوره بيحسها. صايع طبعا لعبت الكوره صيع كده. يعني اجيب جون جامد قوي يدي وش الناحيه التانيه الاقي واحد تاني عايز يلعبه يقول له هايل يا ولد كويس. هايل إيه ده بس باص. الكوره اللي ده جنبه باص. طب هو ليه بيعمل كده؟ يعني انت حصل موقف بينك وبينه ولا هو شكلك مش عاجبه؟ لا والله ولا حصل ولا اي حاجه. ده حتى جه في مره ده الموقف بقى عارف بقى بجد تخلي يعني الكلمه اللي قالها لي دي فعلا مش تهمدني. تهمد مارادونا. جينا في ماتش كان ماتش الزمالك. بنتغدى غدا الماتش. تمام. اللعيبه طلعت فناداها لي. تعالى يا واد اقعد. والله هو بيتكلم كده. تعالى يا واد اقعد عايزك. قلت له يا كابتن. قال لي بص انت النهارده بادئ وليني. هو بيتكلم كده. قلت له اوريك يا كابتن انا وليني؟ قال ده. وليني. قلت له اوريك يا كابتن. فبقول لي وليني النهارده في الماتش. قلت له يا كابتن يعني حضرتك انا مش اول مره العب ده من الزمالك. فانت حضرتك جايبني من نادي عشان تقول لي كده. راح قال لي يا واد والله قلت له انت عارفني يعني. قال لي والله يا واد ما عارفك انا جايبك على السمع. تخيل. لا مستحيل. والمصحف الشريف قال لي كده. قال لي انا مش عارفك انا يعني جايبك ايه على جايبك على السمع. السما؟ يعني هو جاب لعيب وهو مش عارفه؟ قال لي كده. تخيل قال لي كده قبل الماتش. لا مستحيل والله انت كان بجد. والله العظيم قال لي كده. قال لي قلت له يا كابتن انت عارفني وعارف قدراتي. قال لي يا واد والله ما عارفك انا جايبك على السمع. على السمع وانا جاي من المصري. اسود. يا نهار اسود. وانا جاي من المصري. انت جاي من مصري كمان يعني مش جاي له من نادي اليوبلس فاهم. قعدت كده بتاع عارف ايه يعني مثلا 30 ثانيه كده مش عارف اقول له ايه. فقعدت بص له كده قلت له ايه لا هوليك. هوليك. والله العظيم. ولعبك فعلا؟ لا. خد بقى الكارثه الاكبر. وقسما بالله زي ما بقول لك يا بني ورحمه امي زي ما بقول لك. بص بقى الكارثه الاكبر. قاعدين قعده الماتش حضره الماتش. انا طبعا هلعب ما قايل لي انا هلعب بقى ده انا هوليه. وقاعدين في حضره الماتش. هلعب بامير عامين ما اعرفش ايه. المفروض بقى الحته اللي قدام بقى جايه في الحته اللي قدام بقى مش بقى على يمين ولا شمال. هلعب بكذا وكذا وكذا. فانا وقفت كده
خلاص رفعت والله العظيم في هبل. نص المحاضره. قلت له كابتن، قمت رافع ايدي كده، قال لي يا واد اصبر، قلت له لا بعد اذنك. اصبر ايه، انا ما اتقالش اسمي فاهم. وخلاص بقى انا مركز بقى وحواليه وحاجات كتيره بقى طبعا، واخد بقى بهيئ نفسي لماتش الزمالك، والحمد لله طول عمري في ماتش الزمالك ببقى موفق يعني. فجيت في المحاضره فقمت رافع ايدي كده، قلت له كابتن، قال لي واد اصبر اصبر، قلت له لا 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 اصبر انت بقى يا كابتن. انت مش قلت لي هتلعب؟ انت ايه اللي في المحاضره في الاكل هتلعب اساسي؟ قال لي اسكت يا واد، مش انا نمت وحلمت بيك حلم وحش قوي كده، قلت لا مش لازم تبدا. قلت له حلم؟ قلت له حلم ايه؟ لا لا، انت بتتكلم بجد ولا بتهزر؟ وقسما بالله ده اللي حصل، وبيقول لك كده قدام اللعيبه كلها. وحياة امي ده اللي حصل. قلت له حلم إيه يا كابتن؟ قال لي يا واد حلمت حلم وحش كده، اللهم اجعله خير. قمت قايل له طب معلش يا كابتن، يعني ممكن تنام تاني، ممكن العب؟ ورحمه امي قلت له كده. من ساعتها بقى من اللي انا قلته له انت ده، اللي نمت بقى. نمت خالص خالص، ولا بخش حتى اي حاجه، ولا بخش 18. والمصحف الشريف طب ولا انت بخش فرقه 18. الانتاج كان فيها اسامي جامده ساعتها؟ كنا فرقه جامده. اوكي. لا بس كنت بلعب يعني، انت كنت بتلعب والناس كلها يعني ازاي يقول مش ما بيلعبش. والله العظيم قلت له طب كابتن ممكن تنام تاني يمكن العب. بعد اللي انا قلت له ده نزلني في اخر 10 دقايق، والله العظيم نزلني في اخر 10 دقايق ماتش الزمالك ده، اللي انت كنت في المحاضره بتاعته فيه. ضربت خبطت المساك بالكوع كده من يعني عارف ايه من خنقتك. كانت ضربه جزاء لينا، ما اعرفش محمد اللي هو اسمه ايه ده، محمد عبد الغني. ماشي، محمد عبد الغني قلت له المساك. اوعى يا قمت ضربه، قام ضاربني، اخدت طرد 4 ماتشات. من بعد الاربع بعد التوقف بقى انت نازل بقى. انا بقى بصراحه جيت له على حجره بقى. ده 4 انت ماتشات بتعمل مشاكل وبتاع، ده انت بس. بتاع. ما هي دي بقى اللي حصل. جات لي بقى جاي لي الفيصل الاردني في واحد. انا كنت عايز اجي لك في حته فيصل الاردني دي. بصيت له كده قلت له همشي وش خلاص، انا مش قلت له مش عايز اشوفك وش كده. قلت له مش عايز اشوفك. قال لك ايه؟ قال لي يا واد امشي. هو بيقول يا واد على طول. قال لك يا واد امشي فمشيت. بس انت كنت كويس في الفيصل الاردني ده. خدت بطولات صح؟ خدت الدوري والكاس معاهم. طب انت حاسس ان الموضوع ما خدش ضجه؟ في مصر لا مش قوي، ان برضو الفيصل دي الاعلام بتاعه مش قوي قوي زي مصر. بس كان يعني كنت بجيب اجوان وبتاع، انا كنت رايح لهم وهم تامن الدوري. اوكي والله. وهم تامن. هم تامن. خدوا الدوري. خدنا الدوري بفرق نقطتين. بعدها خدت الكاس. طب انا عايز اسالك سؤال، انت في البيك بتاعك كنت جامد، كنت لعيب سريع وجامد وهجام وبتاع. شايف ان انت لو انت في عزك دلوقتي تقدر تلعب في الزمالك؟ والله هو لو مش في عزي اقسم بالله زي ما بقول على اللي بيلعبوا دلوقتي دول. اللي بيلعبوا والله العظيم انا بقولها بقى كده، مرني فتره اعداد مع الزمالك وهتشوف فرق اختلاف باللعيبه دلوقتي واللعيبه. انت مفيش اي حد بيعجبك في الزمالك دلوقتي؟ يعني اللي ممكن اقول عليه كويس ناصر ماهر. ناصر لعيب جامد بصراحه، لعيب كويس. في منه كوره، لكن ممكن انا برضو بيعجبني شحاته برضو. محمد شحاته ديفندر كويس. لكن ما تقارنوش. التلت القداماني مش ما حدش بيعجبك. ما تقارنوش باللعيبه بتاعت زمان. لا كده. انت دلوقتي بتتكلم لا ممكن يبقى لعيب كويس. التلت القداماني ما حدش بيعجبك فيهم، حتى اللي مشوا يعني، حتى مصطفى شلبي او زيزو مثلا. طب تخيل ان مصطفى شلبي كان بيعجبني. لا والله العظيم، بس مشكلته حاجه واحده بس. بيجي في الجزء الاخير مش عارف يعمل ايه. بيعطل مع ان هو عنده ميزه مش عند هافات كتير قوي، ان هو بيعدي واحد على واحد. يعني الناس كلها كانت بتشتمه وبتاع. لا انا شايف ان هو لعيب كويس، بس الناس مش مدياله يعني. برضو يا جماعه اللي بيلعب في الاهلي والزمالك ده عليه ضغوطات جامده جدا. يعني شوف هو كان في بيعمل ايه. ايوه فاهم. بس معلش، ما هو انت بتلعب في الزمالك، لا يبقى لازم تستحمل الضغوطات وتلعب. وما انت بتلعب في الزمالك ليه؟ ما هو تمام زي ما انت قلت، لازم يستحمل الضغوطات ويلعب، بس هو يعني لازم تقف جنبه برضه. طب وزيزو شفت ان هو لما راح الاهلي مثلا، شفت ان هو هينجح نفس النجاح مثلا في الزمالك كان جامد؟ شفت ان هو هيروح بعيد وهيبني بقى حاجه وهيبقى اسطوره وبتاع، ولا هيبقى عادي، هيبقى مثلا كويس شويه وحش شويه؟ وهو في الزمالك كان عادي من وجهه نظري. اوكي. والله كان لاعب عادي. يعني ايه لعيب واخد ضجه كبيره قوي عشان بيرفع اوفرات وشوط بلينات ده، يعني بياخد ملايين عشان بقى يا عم هاتني اقف ارفع لك اوفر وهات لي شوط ضربه كده. يعني ايه ياخد ملايين ويسموه حاجه جامده قوي في الزمالك عشان بيعمل الحاجتين دول. يعني انا شفت له الماتش الاخير مع الاهلي، يعني ما يمتعنيش.
هو مش ممتع بصراحه مش ممتع. خالص. لا هو لا لا. انا بحسه ستايل، عارف ايه، باك رايت هجومي بس كده. يعدي ويرفع. وايوه هيبقى احلى باك رايت في مصر. يعني عارف هي باك رايت في 5 لكن ما لعبوش تحت الفراوده يا جماعه. تحت الفراوده ده بيبقى حد مبدع بقى، مبدع. امام بتاع مبدع فاهم. يعني يعرف يوصل الفريق ودي، يعرف يوصل اللي هو لا يعني مره فاتت ماتش الاهلي اللي فات بتاع 2-2 ده، مم. والله كان في كوره لو عملها لمسه واحده انفراده قعد يجري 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 لغايه ما خبط. انا استفدت ايه يا جماعه؟ الكوره مش فيها جري وفيها بدني لكن في الجزء اللي قدام دي في عقل. العقل هو اللي بينجح. مم. ما انت هتقعد تخبط في الناس؟ لا، انت ممكن وانت واقف كده تعمل الكوره كده تخلي زميلك يجيب جون، هتبقى نجم الماتش. اوكي. اصل خلي بالك كان في دايما مثلا ناس، سيبك من حسين شحات مثلا دلوقتي مش في البيك او مش جامد، عشان برضه خلي بالك حسين مش صغير، حسين 33 34 سنه وزيزو صغير. ومين اللي مش جامد؟ ماشي، هو دلوقتي مش في البيك بتاعه، والله مش بيلعب. لا بس لو لعب هيبقى احسن. هو كهاف جامد يعني، كده لا، حسين كهاف الشحات لعيب كويس قوي. لعيب جامد. انا بشوف ان هو مش واخد حقه على مين لعيب خالص صراحه. كبير، لعيب كبير، لعيب حسين. كبير. بس انت عارف بقى العقليه. انا يعني انت بقول لك بالنسبه لك هو اجمد من زيزو لو ده في البيك يعني لو ده في عزه، ده في عزه. سيبك من الارقام والبلح ده عشان اصلا يعني فاهم، بيجيب ده يعني بيجيب ده. يعني لو ده في عزه، ده في عزه، والله وانت مدرب وهلعب بهاف. حسين الشحات ده من غير ما حتى افكر. حسين الشحات زيزو مش هيلعبه هاف، زيزو هيلعبه باك. باك في 5 مثلا. حلو قوي. طير يا عم الناس، ارفع يا عم الناس، كتر خيرك يا عم الناس. طب انت مين من الهافات بيعجبك دلوقتي تشوف ان هو جامد فارق دلوقتي في الدوري؟ محدش ولا ايه؟ والله ما حد متعني. ما حدش بيمتعك اصلا؟ لا يعني لا بن شرقي. بن شرقي طبعا هو مش واخد حقه. اوكي. لا بن شرقي لعيب جامد. طب انت بمناسبه بقى بن شرقي، العصابه بقى اللي قدام في الاهلي دول، شايف مين فيهم اللي المفروض يلعب؟ طاهر والشحات وزيزو وتريزيجيه وبن شرقي، وعندك بقى في النص امام عاشور ومحمد بن رمضان. بص يا باشا، عصابه، انت شايف مين فيهم اللي هو مثلا احق ان هو يبقى في التشكيله اللي قدام، مثلا الهاف رايت والهاف ليفت بص يا بيلو، اول حاجه المدرب، يعني التشكيله اللي عملها في اول ماتش بيدل ان هو ايه، بلح؟ لا بلحين. انه قاعد واحد زي ديانج ده. لا ديانج ده ما يقعدش لحد بصراحه بلح يعني، خالص. تعرف ان المدرب بلح. اوكي. واي مدرب هينجح في الاهلي، بس معلش بقى مع احترامي ليك، انا لو مسكت الاهلي هنجح بيه. بالموجودين، باللعيبه اللي موجوده دي، اقسم بالله هنجح. ده اي فرقه بتنزل تقف على الاهلي. صح ولا غلط؟ بينزلوا يقفلوا لك بالعشرة او صح ولا غلط؟ لكن انا قاعد لعيبه جامده قوي بره كده. لا انا بقول ان المدرب. انت عارف ان في ناس تانية ممكن تقول ان مثلا ده اصل هو معاه نجوم كتير قوي، فالنجوم الكتير قوي دي بتعمل مشكله في اوضه اللبس، وبتعمل مشكله انك هتلاعب مثلا تريزيجيه فبن شرقي قاعد بره لو انت هيقلب لك مدرب وشه. بص يا بيلو، لو انت مدرب شخصيه ما جوزي كان معاه لعيبه فتح له. لو انت مدرب شخصيه ومن يرضي الله وتشوف الفرقه محتاجه ايه وتعمله، ما تجاملش، هتبقى مدرب كويس قوي مع الاهلي. اوكي. يعني انت شايف تريزيجيه يلعب ولا بن شرقي؟ مين فيهم اللي حق ان هو يبدا؟ الاثنين. وامام عاشور لازم يبقى في الملعب. يبقى انت كده تريزيجيه وبن شرقي، وامام عاشور تحتهم. ماشي. وزيزو بقى وطاهر والشحات الشوط الثاني بقى. الشوط الثاني بقى الشحات الدنيا مخبطه بتاع. او زيزو يلعبوا باك رايت، لان اصلا الاهلي محتاج باك رايت. والله لو الاهلي لعب ب5 ولعب بزيزو باك رايت هيبقوا جامدين قوي. جامده جدا. والله بكلمك بجد. وعلى فكره يعني عايز اقول لك على انا حاجه، ما احطش جوه زيزو، انا احطه بره. انت عارف اقولش ان انا يعني نفسي اغير كده مفهوم عند الشعب المصري ان 5 دي يا جماعه خطه هجوميه مش دفاعيه. الناس فاكره ان 5 دي طبعا الناس هجومية. فاكره ان انا بلعب ب3-5-2 ده او 3-4-3 انا ليبرو. بدافع بليبرو وبتاع. لا يا جماعه الكلام ده اتلغى. لا، ده الباك بيبقى طاير اصلا عند ال 18 الثانيه، وده طاير عند 18 الثانيه، بيبقى امكانيات هاف من الاخر. انت ممكن تعمل حاجه جامده والهافين بيضموا وبتاع. جامده جدا يا 3. بس في مشكله، لو لعبتك واقفه صح اللي ورا بيرحلوا صح، ان 3 دي كلها ترحيلات. ايوه كلها يعني كده وكده، كلها ترحيلات. انت بتلعب ب3 ورا، يعني 3 مساكين، او انت بتلعب ممكن تلعبها باك و2 مساكين. انت خد بالك في تحركات ورا. لو انت اللعيبه اللي ورا دي مش واقفه صح، انت اتضربت باقل حاجه. هجمات مرتده غير طبيعيه. فلازم ال3 اللي ورا يبقوا عارفين وحافظين وصراع. لازم يبقوا صراع طبعا فعلا، ويبقى في تفاهم بينهم طبعا. ليه بقى؟ ان انت مطير الناس كلها، فانت لو لعبت الهجمه المرتده تمام هتبقى صعبه. الا لازم يبقى لعيب سريع معاك ورا
ولعيب خبره ويعرفوا يقفوا ويعرفوا يتمركزوا صح. طب انت شايف مفيش. انوش ان يعني انت لعبت برضو قبل كده يعني قبل دلوقتي بشويه ما كانتش ارقام كده. عارف السؤال المعتاد بتاع اللعيبه الارقام وبتاع مش عارف ايه، يعني انا مش بحب اللي هو السؤال اللي مصر كلها بتقعد تساله ده، ان انت شايف اللعيبه تستاهل تاخد الارقام دي. بس فعلا في لعيب يستاهل، في لعيب مصري يستاهل ياخد 50 مليون و100 مليون وبتاع. انت شايف كده حتى اللي في الاهلي والزمالك وبيراميدز؟ لا ولا لو واحد. لو كده بقى ابو تريكه دلوقتي كان زمانه دلوقتي بقى خد لك مليار. والله العظيم. حسام غالي يا جماعه لا. بس دلوقتي بقى بص برضو معلش العيشه بتغلى والكوره بتعلى وحتى السعوديه بقت فيها فلوس واوروبا بقى فيها فلوس اعلى واعلى واعلى. فده طبيعي. انت لعبت ضد ابو تريكه صح؟ طبعا. عامل ازاي بقى في لا الملعب؟ انا لعبت في قدام ناس المرعبه. مين اجمد ناس لعبت قدامهم؟ ده كل فرقه كان فيها نجوم جامده جدا. يعني مثلا قول لي مثلا ابو تريكه، شيكابالا. كل لا كان في عزهم بقى، انت بتتكلمش عن الناس دي خالص. انا ما ينفعش اتكلم عن الناس دي خالص. امم احمد عيد عبد الملك وميكي الهرده ده، شوف انا بكلمك كده بتوع الحرس. ده بتوع خش الحرس. بقى على الاهلي بقى، وائل جمعه، شادي محمد، ابو تريكه، فلافيو، مين متعب. اجمد ثلاثه لعبت ضدهم؟ ابو تريكه بقى مثلا، بركات، لا في نجوم كده، ما انت ثلاثه حسام ايه؟ غالي، قول لك اكتر 100 واحد. شيكا، كلهم جامدين. ده جمال حمزه. لا لا جمال لا حمزه لا, ده لا يا جماعه لا. مارادونا. انا كنت بتفرج مارادونا كده بتمتع بالكوره. وهو ضدك. لا بتمتع. متعه دي اسمها متعه الكوره في مصر، مفيش هو ده لعيبه كده الجيل. دلوقتي ها؟ قول مفيش. اللي بيعرف يباصي ويرقص ويعمل تك تك اللي بيستلم كده ويباصي اللي في وشه ده يقول لك عايز 100 مليون. ولازم ياخدهم بصراحه باللي انا بشوفه حوالينا ده. والله العظيم. انت بتتفرج اقدمش على ماتشات الدوري؟ لا زمالك بس. اه او ماتش مهم يعني. يعني مثلا لو دوري فرقتين في مصري، لا لو دوري فرقتين مصري في نص بحس ان انا الجدول بحس بيلعبوا. ان انا معوق. تحس ان انت ايه؟ معوق. انت عارف يعني ايه اللعيبه بتلعب في الاهلي وفي المصحف؟ مش زي ما بقول، ما بيعرفوش يستلموا كوره. يعني المساك بتاع الزمالك ده الطويل ده مين؟ اسمه ايه ده؟ نجاز. ايه بس بيد اللي بيلعب؟ صديق. لا الطويل قوي ده اسمه ايه الصغير؟ حسام عبد المجيد. اقسم بالله ملعبه في جينيوس، الوقفات اللي بيوقفها. لا راجل، بس حسام على فكره مدافع كويس والله، اتطور جدا. والله العظيم بكلمك بجد. والمصحف الشريف لا اتطور جدا بجد. اقسم بالله ده مغرق الونش. ما يلعبش في جينيوس. انا ما لعبوش. والمصحف الشريف بيقول له زي ما بيقف غلط يا جماعه، والمصحف بيقف غلط، المساك بيقف غلط، المساك بيلعب في الزمالك بيقف غلط. يا جماعه في ايه؟ احنا بتوع كوره. مغرق الحته اللي ورا، والله مغرق الحته اللي ورا. طب وايه رايك في دونجا؟ دونجا الديفندر. مجتهد، بيجري كتير وبتاع. ما الديفندر عايز ايه اللي هو بيجري كتير ويقطع ويباص؟ بتشوف ان هو شخصيته ممكن تاثر عليه في حاجات، ان هو بيتكلم وبيرغي ويطلع ما ويعمل لعيبه الكوره كلها بتتكلم دلوقتي. لا يعني قصدي ان هو يعني قصدي بيطلع في الاعلام، عمل حوار مع امام عاشور بيتكلم. تشوف ان الحوار ده ممكن يخلي عليه، بيصيد نفسه. بس ممكن يجي معاه العكس. ممكن. بس طول ما هو واقف على حيله مش هتيجي معاه بالعكس. امم طول ما هو واقف وبيلعب وبتاع بيتنسي. عمل شويه هكسات وبتاع وبقاش يلعب وبتاع اهو. قال لك بص اهو الناس طبيعي يقول لك اهو بص اللي عامل مشاكل وبتاع هيخلصوا عليه. طول ما انت رجليك في الملعب محدش عارف والله لو يجيك. بتعمل ايه. محدش عارف يجي عليك. قصرت وقعدت ماتشين 3 وبتاع ولسه بتتكلم. آه هيخلصوا عليك. هو ده الاعلام طب انت بتاعك. شايف الزمالك يقدر ينافس السنه دي الاهلي وبيراميدز؟ ينافسوا في الدوري، ينافسوا والله اللي في انا عموم. بشوفه ده ما تعرفش مين هيكسب. يعني الاهلي عنده سكواد غير طبيعي بيتعادل مع فيوتشر. الزمالك ما عندوش حد خالص بيكسب 2-0. سيراميكا عندها فرقه جامده جدا ما بتعرفش خسرت من الزمالك. يعني ما تعرف والله الكوره دلوقتي. بس خلي بالك ده برضه ماتش، يعني مش يعني ماتش طبيعي عادي بص يا فاهم. بيلو ما انت لكن ما على اللونج تيرم هتيجي في اخر الموسم. ماشي بقى، ما يجي اخر الموسم شايف بقى ان هو لا الزمالك مش هيكمل. هيقع. هيقع. ده بس انت ايه رايك في المدرب بقى الجديد وجون ادوارد مدير الكوره؟ يعني ايه رايك في الفكره دي؟ انت مايل كمشجع، سيبك حتى من ان انت كنت لعيب جامد او كده، انت كمشجع انت مع بقى المدرب الجديد وجون ادوارد ويشتغل ويعمل وبتاع ونبني وكده، حاسس ان في حاجه هتحصل ولا بلح الزمالك؟ اه بلح. الزمالك لازم والله التفكير والله لازم حاجتين. ايه الحاجتين اللي يحصل؟ يهدوا النادي كله ويبنوه تاني او ياخدوا في منطقه تانية. الزمالك تحس ان كارثه
والله العظيم تحس ان الزمالك يعني مع ان انا زملكاوي جدا بحس ان لا النادي فيه كوارث جوه. يعني انت شايف ان الزمالك صعب ينافس الاهلي وبيراميدز؟ مش حاسس ان هو بس هو اصلا جاب ناس كتيره قوي، جاب مم. ناس كتيره قوي، بس لسه ما حدش يعني لمسته وعجبتني شويه الا ابو شعر ده مين ابو شعر؟ اللي هو عمل شيكو 1 2 ده. بنزا؟ اسمه إيه؟ لا مين ده اللي هو في الافريقي. الافريقي لا مش جامد. اما بص اللعيب اللي بيجري ده ما انا كأنش لا ما ما اجري ياكلش معاك عيش. اجري ولازم تجري وتعمل، بس ما تقعدش تجري على الفاضي وعلى المليان. مم. لا اقف حط والعب وانتو، ما العوف ده ايه اللي يمتعك؟ لا احنا ما بقاش عندنا ده يا مفيش، لهوي. فتلاقي كله شبه بعض كله بيجري، مم. فما تعرفش مين يكسب ومين والله بكلم بجد يعني الاهلي بالسكواد ده بيتعادل. طب انا عايز اسالك سؤال. الاهلي ما لعبش كورتين عايز اسالك سؤال، انت لعبت في طنطا صح؟ اه انت كنت بتلعب مع كابتن رضا عبد العال رضا انا معايا ده، بعشقه. وانا والله والله العظيم العظيم بقى دمه انا خفيف بصراحه. ده خفيف قوي. طب احكي لي بقى أوي. كده، كابتن رضا كان بيعمل ايه معاكم في طنطا؟ التمرين يعني. اي حاجه، التمرين، الماتش، المحاضره ده محاضره ايه؟ هو كان بيكلمنا في حاجه، ما فيش محاضره. اقسم بالله ما كان في محاضره، والله بيقول امال التشكيل يقول بيقول لك لكم ايه ايه؟ يلا اتكلوا على الله. يعني بيقولوا التشكيله واتكلوا على اه الله؟ والله العظيم. يا راجل ده فشخ مدربين مصر كلهم، ما ويجيب ما كده ده ويعمل كده ويروح ده هنا. ما ده اللي بيموتني. انت عارف تمرينه كان ايه؟ يجي من القاهره قسما بالله يسخننا 5 دقايق، يعمل فرقتين، فرقه تسخن 5 دقايق والفرقه دي تسخن 5 دقايق، تمام، تقسيمه ربع ساعه يلا شكرا خلاص. كل يوم على الحال ده، كان بجد؟ وحياة ربنا يوم اما تعبنا قوي جرينا 3 لفات فتح خط وخلاص كده انتوا محملين. هو يفضل قاعد بيشرب بالعصير بره وقعد بيهزر. وكان بيقعد يتفرج ويضحك وبتاع يقعد ويقعد يهزر، يقعد يهزر ويلاغي ولا في دماغه حاجه. لا يا راجل. اقسم بالله زي ما بقول لك، انت صادمني. والمصحف زي ما بقول والله لك. العظيم انت صادمني. والله يعني مفيش مره عمل لكم تمرين تكتيك، قام زعق اتعصب العب يا ابني اوفر اقسم عدل؟ بالله ما عمل اي حاجه، ولا حتى تمرين الشوط. والمصحف الشرب انا هبطنا تالتة. عملتوا تالتة؟ ايوه كنا ممتاز هبطنا، معاه. كان ممتاز بيه هبطنا وسابنا ومشي. انت عارف ان هو بيقعد يقول انا لو مسكت الزمالك اه هعمل وهطير الباكات وهطير وهيطير نفسه برضه. مش هو قال لك مش هو قال لك كل المدربين هجاصين وانا اول هجاص فيهم؟ ده حقيقه والله العظيم. والله ده هو هجاص قوي، بس دمه خفيف بصراحه. ما هو دمه ده عادي، ده خفيف. في ما كوره، اللي انت بتقوله دمه خفيف ده يمثل. في كوره كوره. ايه؟ احكي لي. ده في كوره، هي على فكره دي مشهوره جدا. يا لهوي يا لهوي، ده معروفه جدا، دي كانت عليا انا وانا وزيكو. قال لك حتى بتاع الدوري الممتاز مش عارف يباصي. لا والله كانت قال عليا انا كده؟ دي كانت عليك انت؟ بصيت بص يعني قلشت مني بطلع بره كده. قال لك يا لهوي كنا رايحين هجمه مرتد، اه. قاعد يا لهوي يا لهوي. وقعد يزعق ايوه ولعبت الدوري الممتاز مش عارفه تبوظ. كان عليا انا. طب انت ما حسيتش ان انت استفدت منه حاجه خالص؟ لا هزار بس، استفاد ايه؟ نكت وهزار. اقسم بالله استفدت منه بس قعده الحلو. امم. وكان ياخدنا عنده في الشقه وبتاع، تقريبا كان في شيخ مصاحب شيخ كان ما اعرفش بيفك عمل والمصحف زي ما بقول لك. لا مش فاهم الحوار ده، قولوا لي. اقسم بالله زي ما بقول كان لك. بيصاحب شيخ ايه؟ الشيخ كان بيجي له بالليل وبتاع قبل الماتش وبتاع، تقريبا كان بيفك له عمل ولا ايه، والله العظيم زي ما بقول لك. وانا ايه قفشت الحوار وبتاع. ده حوار والله. كابتن رضا ده عسل والله، مش في دماغه اي حاجه. لا بس استنى بس، انا مش عندي حوار الشيخ ده. يعني ايه شيخ بيفك له عمل؟ حد عامل له عمل فهو ومش بيفك؟ عارف والله العظيم كل شويه الشيخ ياخده فوق وبتاع، مش عارف ايه اللي بياخد بيحصل الشيخ في الشقه في الشقه. عشان ونخسر. يوم ما كسبنا كلم الشيخ بعد 11 ماتش بنخسر. الله يبارك لك يا شيخ. يبارك لك الشيخ ده احنا نزلنا من الممتاز يبارك لك يا شيخ. كسبنا ماتش كده. كسبنا ماتش. الله يبارك لك يا شيخ. يا نهار قلت له اسود. غير الشيخ ده مفعوله غير مش الشيخ، قوي. هات شيخ تاني، هات مفعوله لذيذ. مش قوي لا. هات والله حاجة. مفعوله مش قوي. بس كان دمه خفيف بصراحه، لذيذ طب بصراحه. وانت لما مشي ما بتتكلمش معاه خالص؟ دلوقتي ما بتتكلمش معاه؟ مالكش اي تواصل معاه خالص؟ ولا مع اي حد. مالكش اصحاب في لعيبه الكوره خالص؟ الله يرحمه كان علاء علي. الله يرحمه. لا دلوقتي ليا احمد شكري. شكري لسه صاحبك؟ طبعا. شكري محترم من ورجوله. الناس الرجاله كان معاك في بصراحة. المصري صح؟ وسموح. وكان معاك في سموحه مصطفى صح؟ طلعت. مصطفى طلعت محترم ورجوله ده برضه. اخويا جدا. امم. عبد الله بيكا. اوكي. الفيومي. الفيومي. مين تاني متواصل اصل انا معاه؟ بسمع يعني، او مش بسمع يعني، بشوف وعارف ان كده كده مثلا لما حد بيبقى لسه بيلعب في الدوري وبتاع وقصه، تلاقي الناس كلها ملمومه حواليه، اتخبطت بلح. بص يا حبي،
طول عمرك هتلعب كوره، مش هيطلع لك الا صاحب ولا صاحبين من الكوره. شوف انت عديت على كام واحد، مش هيطلع لك الا صاحبين 3. ده كده صاحبين 3 اللي هم دايمين معاك. شوف انت مثلا ان كده اتعاملت مع 300 لعيب، كل دول مش هيطلع منك الا لاعبين بس هم اللي صحابك قوي وبيسالوا عليك. طب ليه بقى؟ هي الكوره كده ممكن يعني ايه الفرق بين الكوره وبين المدرسه او الجامعه او الجيش او ما هنا انت ممكن تعمل صاحب من المدرسه الثقافات عشان ثقافات مختلفه. طبعا. مم. وممكن النفسيات عشان فرق فلوس مثلا كتير والكلام ده. لا ليه، ممكن واحد ربنا يكرمه يعني. بص برضو برجع اقول لك ثقافات اللي متربي مم. ومتربي في بيته وطالع متربي وطالع مش باصص لحد، هتلاقيه عادي جدا مع اي حد مم. تمام. واللي هتلاقيه بقى من كان يعني قليل قوي وربنا كرمه قوي، فتحس انه ايه، مم. هي برضه ترجع للدماغ، الثقافه. طب انا عايز اسالك سؤال، انت بتفكر تخش قدام في قصه مثلا تدريب او تحليل او كده؟ اه تدريب ولا تحليل؟ تدريب. تدريب. اه طب انت في مين من المدربين بيعجبك دلوقتي؟ مصريين، سيبك من الاجانب، او يعني قول يعني من عامة مصريين او اجانب دلوقتي دلوقتي في الدوري. ولا اللي كنت بلعب معاهم ده وده اللي كنت بتلعب معاهم مين اجمل؟ انت لعبت مع مدربين كتير كتير جامدين. جدا. اه طيب يعني مين ابرز واحد او ابرز كابتن اتنين؟ حلمي طول عمره سمعت ان هو حد اليت ر- كده مؤدب قوي. راقي وليه شغله في الملعب وشخصية قوية جدا، امم. بس بيعاملك باحترام عسل، بيهتم بيك بلبسك، في مشكلة بيقف جنبك، مش حتى لو ما بتلعبش، حقاني بصراحة. اوكي. البوب الله يرحمه، طبعا. كابتن ايهاب فاهم جلال. جلال. الله يرحمه، ده كده كده ما حدش بيختلف عليه بصراحه. يعني شخصيه محترمه قوي. من المدربين دلوقتي ممكن كابتن علي ماهر، كابتن عبد العاطي. كابتن علي ماهر المدرب الواعد اللي عنده 55 سنه، بيتقال الواعد. عليه مدرب واعد. طب لغايه دلوقتي ما هاني ناشئ، محمد هاني. مين يا عم اللي بيقول عليه ناشئ؟ كلهم والله لا. ناشئ ايه يا ابني؟ واحد عنده 30 33 سنه. سنه. عنده 30 هو سنه. لغايه دلوقتي ناشئ، ما فيهاش، هم كده خلاص، هم اما الواحد يتحط عليه حاجه هو هيبقى مثلا يقول لك يا عم عنده 40 شوف لنا سنه حد وناشئ. تاني، الناشئ ده لسه. يا هو كده احنا كده. امم. آه... كابتن عبد العاطي. مجدي ابو عاطي. مجدي عبد العاطي ده كويس قوي. اتمرنت معاه ولا لا؟ لا بس شفت بقى لعبت قدامه. شفت ايه يعني اصل اقول لك على حاجه. التكتكس بتاعه اه تحفه، يعني اللعيبه الوقفات والحاجه بتتحرك ووقفات يعني ليه في شغل في الملعب بيتعمل. حسيت ان في حاجه بتتعمل، مش جهجهون يعني. ايوه مش مش جهجون. اللي هو شلوت وزحلق يلا ويجري وبتاع. كابتن طارق العشري كان كده، شلوق وزحلق وبتاع. كان ايه؟ كان شلوت وزحلق وبتاع. انت لعبت مع كابتن طارق العشري صح؟ لا شفته برضه في الملعب. ما بيبان وانت بتلعب، بيبان الخطط، كان بيبان اللعيبه اللي بتقف، استنى بيبان. بس، يعني هو كان لعبه كله بيدي شلاليت اه عشان كوره خالص. واحده يوم المساك مطلع بوم. حد لمس جاب جون، يلا الله يبارك لك، ما جابش جول احنا بس مقفلين. ده قاعد احنا ماسك في عاملين الدوري الممتاز 300 سنه. طب اللي فيها. اه يا عم الدوري الممتاز انت كنت بتهبط من هنا تروح تمسك هنا. علاء عبعال هبط بداخليه 3 مرات يروح يمسك الجون، يمشي معاه كويس يمشوه. انا مستغرب، في حاجات كده بتدور، انا مستغرب يعني. هبط الفرقه يروح يمسك دوري ممتاز مع الجونه، مش معاهم كويس، مشوه. طب مشوا ليه؟ مش عارف والله، انا مش عارف. يعني انا برضو ما دخلتش برضو مش عارف، بس يعني ده ماشي كويس. الزمالك فريرا ماشي كويس قوي، يمشيه يا ابني في ايه. انا مش فاهم يعني. وده يهبط يروح يمسك فرقه ممتاز، ده ما اعرفش ايه، تحس انها دايره وبتدور. ده يسيب كراسي، هو بيتقال كراسي موسيقيه اه. ده يسيب ده يروح لده، نجح الحمد على لله. فكره انا ببقى في نص الموسم مش عارف مين ماسك ايه. والله. يعني انا بقى حد جوه الكوره وبتفرج ده, وبتاع. ده انت لو عارف قلت القانون، لي مثلا مش عارف مين ماسك ايه، مش عارف انت عارف لان القانون اتغير ليه؟ اللي قال لك مدربين ما ينفعش يمسكوا سنه اللي واحده. هو لو استقال، لو هو اللي لو ساب مقدم كده استقالته. لو ساب كده الدوري كله هتلاقي 10 مدربين لفوا على البتاع كله. امم. والله العظيم زي ما بقول لك، ده نجح مع ده. طب ماشي نجح مع ده، طب فشل مع ده ليه؟ ما هو يا جماعه انا مش عارف. طب انت اقول مش عايز اسالك سؤال، انا عارف ان مثلا من الحاجات اللي بتفرق مع لعيبه الكوره الوكلاء. تمام. انت عمرك حصل لك حاجه مع وكيل او حد قال لك مثلا انت كنت رايح نادي جامد او كنت بتاع وواقفه. ايه اللي حصل؟ ما انت بتعرفش بقى ايه اللي جوه بس لا يعني انت حصل لك مشكله يعني في وكيل قبل كده مثلا جه قال لك هات فلوس واوديك نادي، مش عارف لا ما ايه. كنتش بحط نفسي في الحته دي، انا دغري. اوكي. ودي مشكله برضو فيا، لو انا كنت بعمل كده كان زمان دلوقتي بلعب لغايه دلوقتي. امم. وانت دي شايف ان دي من الحاجات اللي اثرت عليك؟ كتير جدا، ما بعملش علاقات. امم.
ما بدفعش. امم انا ببص ان انا لعيب جامد. فهو اللي عايزني هو يعجبني. ليه ادفع لك 300,000 جنيه عشان توديني؟ انا كده كده جامد وهروح بمجهودي. ولو ما رحتش يوقفها لك بقى. امم يعني ممكن يروح لنادي، انت رايح مثلا الزمالك وخلاص وتمام، يقول لهم لا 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 بس انتوا بتدفعوا له كام مثلا كذا، لا انا هجيب لكم لعيب جامد قوي بتاع وادي السي في بتاع وهياخد كذا. امم ودي مشكله الانديه برضو. إيه بصراحه الوكلاء خلت الانديه بوظت كلها الكرة كلها. خالص خالص خالص. والاستثماري بص الوكلاء والاستثماري انا دلوقتي لو انا معايا فلوس ملايين ورحت اي نادي قلت لهم هديكم 5 مليون وايدوني، هيأيدوني وارجع نادي العب. ممتاز. ولا العب دوري ممتاز تاني. امم اه والله زي العظيم زي ما بقول لك. بس ده احنا لو رحت كده بعيد الوكيل قوي. قلت له اديك 5 مليون وبتاع لعبني لعبني في نادي. ما المدرب صاحبه، خد بس ونش وبتاع، حتى لو تسيبه يتمرن معاك كده ويرجع يقول لك ايه اجتهد انت بقى وبتاع. يروحوا للمدرب لاعب ده عشان خاطري وبتاع، عشان لو المدرب ساب النادي ده يودي النادي ده. هي كده كلها مصالح، بقت الكوره كلها مصالح. دي حقيقة. ما بقتش لعيب كويس لا انا محتاج ده، لا انا مش محتاج ده. لا كلها دلوقتي بقت دايره وكلها مصالح. المدرب ده يمشي من هنا مع وكيل كويس هيروح هنا، يمكن يروح فرقه اقوى من الفرقه اللي كان ماسكها. امم فالوكلاء بصراحه انا شايف ان منصب الوكلاء ده لازم يتلغي في مصر عشان الكوره ترجع كويسه تاني. اه والله العظيم. نبيدهم. بص على منتخب الشباب وبتاع بيخسر من اي حد. امم مش قوي يعني زي منتخبنا الشباب، كنت زمان بلعب فلا الدنيا باظت في الكوره بصراحه. حبيبي يا أنش، حبيبي انا أنش اتبسطت جدا ان انت جيت معايا، وكده كده انا عايز ان انا اجيبك تاني ونتكلم تاني ونقطع في ناس اكتر. مش تقطيع والله. لا لا انا عارف، انا بهزر معاك. والله هو احنا العظيم كده كده بتكلم، انا لعيبه بتكلم الكوره بجد. كلنا كده، خلي بالك، ما لقيتش حد اقطع فيه بقطع في بقى نفسي. في نفسي. اه والله انا ايه اللي كده انا بعمله فاهم؟ ده؟ اه والله اي حاجه، ما لقيتش حاجه في الكوره وشي فاهم، اي حاجه بقطع في اي حاجه. فانا بجد اتبسطت جدا ان ولا جدا. انت كنت معانا. انا جايب لك تيشيرت بتاعت المصري، فاهم؟ عايزين آه. بس كابتن جميل. وليد هيديها لك كده تمضي له يا عليها وبتاع، سلام. عشان خلي بالك هنمضيك على كمبياله يعني في النص، فاهم؟ تقلبها تبقى كمبياله. فاهم، هو مطلع عليها نفسي في قضيه. النادي المصري احسن مني في حاجه، انت والله سبت لهم 200,000 بس سيب لك اكتر من 200,000. 200 والله. 600 ها 500 كده حاجه زي كده 400 كده قصه 450 كده. بس سلام. والله المصري برضو ده من احلى ايام حياتي. لا والله جمهور غير طبيعي. اهلا معاك يا ويلي. المايك طيب. امدرك فين؟